السلام عليكم متتبعينا الكرام، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا رب. اليوم عندنا عرض لواحد الشقة اللي بثمن همزه 22 مليون لظروف مستعجلة، تباع باقل ثمن. فاي واحد مهتم بهذه الشقة هذه ما عليكم الا تواصلوا مع صاحبه الشقة او تواصلوا معنا مباشرة. فاي واحد مهتم مرحبا. الشقة تبارك الله زوينة، فصالتها زوينة، ولكن ظروف مستعجلة خلات صاحبه الشقة تنقص في الثمن باش تبيع في اقرب وقت. فالله يجازيكم بخير. اي واحد شاهد la vidéo ما عليكم الا تبارطاجيو la vidéo مع الاهل، الاحباب، الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة، وباش ان شاء الله اللي مهتم يطلع ليه la vidéo ويجي يشوف الشقة. راه جات في موقع زوين، الشقة تتواجد في الطابق الاول، الشميسه على طول النهار، وفصالتها زوينة تبارك الله، ما ضايعة فيها حتى شي حاجة في الفصاله. الشقة فيها صالون على l'entrée، كنلقاو صالون تبارك الله ما شاء الله زوين، en face معاه كاين séjour، فيها جوج البيوت، la cuisine، الحمام، وفيها جوج البالكونات. ما عليكم الا تتبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفوا جميع المعلومات. انا غادي نذكر معكم المعلومات كاملين، واي واحد مهتم بهذه الشقة هذه ما عليكم الا تواصلوا مع صاحبه الشقة مباشرة. غادي نخلي لكم الرقم ديالها في الاول ديال la vidéo، وجيو شوفوا الشقة. والله ييسر الامور للجميع يا رب، والله يسهل على الجميع. اي واحد كيتمنى شي حاجة فالله ييسر ليه فيها يا رب. شكرا للناس اللي دائما كنلقاهم حاضرين معايا في التعاليق، شكرا للكلام الزوين ديالكم، شكرا للدعوات ديالكم. فالله يرزقكم يا رب، والله يحطيكم ما تمنيتو في خاطركم. ومرحبا بالجاليه المغربية ديالنا، واكيد المغاربة ديالنا داخل الوطن، والناس اللي دخلوا جداد مرحبا بكم. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ونكون خفيفة على قلوبكم وكنفيدكم ولو بشي حاجة بسيطة. بالنسبة للشقه تتواجد في السعادة، الطابق الاول. الثمن ديالها هو 22 مليون، قابله القليل من النقاش. ال métrage ديالها هو 57 متر. فصالتها زوينة، ما ضيعه فيها حتى شي حاجة في الفصاله، وجات في موقع جميع المواصلات متوفرين، جميع المرافق متوفرين، كاين المدارس الخصوصية، المدارس العمومية، جميع المرافق متوفرين. الشقة فيها صالون تبارك الله كبير، فيها جوج البيوت، فيها séjour، فيها جوج بالكونات، la cuisine، وفيها الحمام. الشقة تتواجد في الطابق الاول. فالله يجازيكم بخير، ما تنساوناش من الجيمات باش يطلع la vidéo يبان للناس، وال partage القناة، التعاليق الزوينة اللي كتشجعونا بها راه كتهمنا. الله يجازيكم بخير. اي واحد دخل يخلي لنا تعليق، وشكرا للناس اللي دائما كنلقاهم حاضرين معايا دائما من الاوائل. شكرا لكم، والله ييسر لكم امركم، والله يسهل عليكم يا ربي، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. اي واحد الله يرزقو داكشي اللي كيتمنى، هادشي اللي كنتمناو للجميع يا رب. وكما كتشوفوا معايا بالنسبة للشقه راه فصالتها زوينة، ما ضيعه فيها حتى شي حاجة. تبارك الله ما شاء الله، جات في موقع اللي جميع المرافق متوفرين، كلشي كاين حداك. بالنسبة للبالكونات فيها جوج البالكونات، فيها بالكون في la cuisine، وفيها البالكون في هذه الغرفة هذه كما كتشوفوا معايا. غادي نعاود معكم المعلومات بخصوص هذه الشقة هذه. بالنسبة لهذه الشقة هذه تتواجد في الهراويين السعادة، جات قريبه من جميع المرافق، تتواجد في الطابق الاول. الثمن ديالها هو 22 مليون، قابله للنقاش. الشقة فيها صالون، جوج البيوت، la cuisine، الحمام، وفيها جوج بالكونات. اي واحد مهتم بهذه الشقة هذه مرحبا. كما كتشوفوا معايا كتواجد في اقامه محروسه. بالنسبة للناس اللي تيسولوني على الشقة اللي تتواجد في حي الهدى سيدي مومن سفليه تباعت، والشقه اللي تتواجد في حي العطور سفليه تباعت، الشقة اللي تتواجد في ال troisième étage في البرنوسي القدس تباعت، الشقة اللي تتواجد في سيدي مومن حي الدومه ديال 100 متر لصاحب الشقة كنقص في الثمن فحتى هي تباعت premier étage. فالله يسر الامور للجميع والله يسهل على اي واحد يا رب. الناس اللي باغيين يحطوا عندنا العقار ديالهم مرحبا والف مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو. وكنتمنى دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون كنفيدكم ولو بشي حاجة بسيطة ونكون خفيفة على قلوبكم، حتى نتوما بدوركم الى عجبكم المحتوى وبان لكم كيستحق التشجيعات ديالكم فما تبخلوش عليا بالجيمات وال partage القناة مع العائلة والاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. وهذا الشيء اللي كنتمناه هو الجميع يستافد. الناس اللي كيقولوا نوال حطي لينا في الفيسبوك، راه كنزل لكم فيديوهات في فيسبوك، تيك توك، انستغرام، راه نفس الاسم نوال المذكوريه. مرحبا بكم. فانا ذكرت معكم المعلومات كاملين، المزيد من المعلومات ما عليكم الا تواصلوا مع صاحبه الشقة على الرقم اللي غادي نخلي لكم في الاول ديال la vidéo، وجيو شوفوا الشقة مباشرة وشوفوا الموقع فين تتواجد الشقة. وما تنسوناش من التشجيعات ديالكم، الجيمات، ال partage القناة والتعاليق الزوينة اللي كتشجعوني بها. وراه ان شاء الله دائما كاين الجديد ودائما كاين بارتمات في متناول الجميع غادي نشاركهم معكم. ما عليكم الا تشتركوا في القناة باش دائما يبقى يوصلكم الجديد. وكان هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون فدتكم ولو بشي حاجة بسيطة. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال يا رب.